مع قرب نهاية العام الحالي، عام جديد على الأبواب. عسى أن يكون العام الجديد مفتاح خير لكل شيء جميل. اللهم اكتب لنا تغيرا للأفضل في نفوسنا وأحوالنا، وحقق لنا ما نتمنى، واكتب لنا فيه كل خير، وأبعد عنا فيه كل شر. يا رب، إنا نستودعك كل ما نخشى فقدانه، فأنت خير الحافظين. أتمنى لكم سنة خالية من الأوجاع ومليئة بالحب والسعادة. كل عام وأنتم إلى الله أقرب. كل عام وأنتم بخير.